صباح الخير. خيانة من عندنا، ما شوفناكم الجراج آخر شي شلون سواه أبو مازن. عيني. طبعا لا شغلنا. عيني عيني، باعوا الجمال. هسه خل اسولف لهم. ما شاء الله تشبه هاي هيجي، شال طبعا البيبان وذبهن. هذا وينه؟ هذا جديد، compressor جديد حلو. هاي جدد تعرفوهن انتو. بعدنا ما مبدلينها مال الشغل. هاك هاك. خلينا نفتح الغراض. جايب غراض بالكوم. طبعا هاي اجتني اذني قبل كم يوم او البارحة عفوا اعتقد. هاي احتاجها، اذني احتاجهن. اذني كلش يعني سهلا الامر راجس. okay، نقعد نفتح هسه الغراض اللي مسويها، اللي نرجع كل شيء مكانه، لان احب الترتيب. ولو هاي الترتيب بس مال هسه، ومن يجي من يصير شغل عندي اقوم اشمر بالغراض الشمر. نمسح. كنت اعبي دهن ببطل الفودكا. هي انا وينه؟ هذا احتاجه. لا تقولون هاي مو اني شاربه، المنكر مال الناس اللي قبلي. نشوف اول ما اجى شجا. صحيح هاي الشاحنة طلبتها، بس هاي شنو؟ هاي بس مال battery واحد، مو مشكلة. هذا شنو؟ نسيت لأن هواية مسوي بضاعة، وبعد مو كلها هسه اجت، هواية بضاعة مسوي. هاي أكيد الباتريات، لا هاي مال ال balance. اي هاي مال ال balance، مال balance التايرات. أكثرها نسوان كل شي ما تفتهم بهاي الشغلات، واتساب وما واتساب. هيسكي هاي نفس النوعية مال هذا الراجس. شوف شلون يخبلن هذني، شلون حلو. أنا عندي بس هاي للضرورة. اوكي هذا واحد. هاي الباتريات الأصلية ديفالت 5 أمبير، 5، اي 5 أمبير 18 فولت. حلو. شوف، سوي charging رأسا. made in Germany أصلي، هو أصله أمريكي. هاي شنو هاي؟ هاي جايني، شو اسمه؟ هذا شنو؟ هذا plug إنجليزي. لا لا لا، على وش افتحها؟ هذا plug إنجليزي. ما تفيد. سخونة. شلون هيك يسوون؟ فيوز بيها. هاي شلون؟ هاي ترجع. منين جاية هاي؟ made in China. بس أنا سويت الأصلية على أساس. يا فرحة ما كملت. خلينا أنا أخاف ما يشتغلن. إذا ما يشتغلن لازم يرجع. هاي بستيلة بالآلاف، كلها غاليات هاي، خاصة الباتريات. هذا الفاصل مال الكمبريسري. فاصل ال compressor، فاصل ال compressor هذا سوي لي بدال ال line، line يمدي. ما يرجع. هذا شنو هو؟ هاي شنو؟ هاي مو مثل اللي عندي. يا سرسرية، شنو هاي؟ مال بناشر، بس هاي ضعيفة، هاي ضعيفة. وين مالتي يعني؟ بالدوج. والله العظيم هذولا هاي ضعيفة، هاي ضعيفة، هاي مال بسمار صغير. المهم هاي اللي تنظف، هاي من تشلع من. طبعا الشاحنة جايبين لي اياها على انجليزي. اي والله. شنو يلا؟ طبعا كهربانا غير شيء، الا اشتري لها تقسيم. على نفس تصفيقها. اي، شوفوا، انا عندي وحدة بس حتى قبل لا تخلص عندي الثانية هسه مسلفا. شوف هاي شنو. إيه هذا وردة، هاي جتني، هاي تسهل امور هواية. هاي السوكتات، هاي شنو هاي؟ هاي هيجي. طبعا انتو نسوان اكثركم، بس للي عجبه هذا من ينحط هذا الراجز يقدر يروح باي مكان. هاي اذا تحب تعرف بالتصليح، هذا set كامل. شوف شلون يفيدك هذا، set كامل بس لمحبين التصليح. خذ له لقطة shot، خذ له يعني غراض هاي محتاجها اجيبها. هاي شنو هذا؟ هاي اي محتاجها، خربان مال ال jack مالتي الكبير، فتات حتى تخرب تدمر السيارة من تشيلها. okay هاي خلصنا منها. هذا اكيد الراجز الكهربائي الدبالت. زين هذني هن مشحونات؟ لا لا، بي واحد، هذا هم بي واحد. شغلة تعبانة هيك، كلها ماركات. طبعا انا ما اشتري اذا مو ماركات. هاي انا عندي مثلها، هذيك شلعت راسا، هاي اصفطهن. هذني اعزائي مال ال balance الويالة الحديد. بالله اريد اشوفهن. اوه صحيح، بس هذني مالتهن طويلة عاد بالاستعمال، لازم اجربهن حافة مالتهن. okay هذا خلصنا منه، هذا مالتها مالتها. okay هذا الراجز كهربائي. اعتقد هو، اي هو هذا اقوى واحد موجود على الارض، يفتح براغي. وراح اجيب اخوه اللي اصغر منه ابو الكيلو، لان هذا ثقيل بس هذا قوي، هذا ثقيل بس قوي. ايش تسوي؟ اوف غير ثقيل، بس هذا شنو يبقى؟ يعني يفتح لك اي برغي، اي برغي يفتح لك اياه. ضوبي شقد حلو. على 3. رقم، هاي مال فر، هاي واحد، اثنين، ثلاثة، قوي. ضوء تقدر تسده، تقدر تفتحه، تقدر تعليه. بس ثقيل ثقيل ثقيل. احنا ما نستعمل كتالوج بس نبقيه 3 سنين guarantee. okay، نبقيه حاليا. هاي كانت غراضنا لليوم، بعد انتظر بعد هواي غراض. خلينا نجربها. okay اعزائي، شكرا. سوي تاتي، يلا سوي، امشي انت، امشي انت. ايه، لا لا، قوم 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 وامشي، يلا امشي. ايه، لا، قوم عدل، امشي، يلا سوي تاتي. ايه، عافية. لا لا، روح روح لي قدام، تعال هنا هنا، انا امشي، يلا. ايه، عافية عافية تاتي، يلا تعال هسه منا، يلا تعال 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 بابا، تعال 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 يمي، تعال تعال. قوم قوم قوم، وقف، قوم وقف. ايه، يلا سوي تحتي. ايه، على كيفك على كيفك، يلا. ايه، تاتا، ايه، على كيفك. ايه، عافية عافية. يوم ايش قد بالشهر؟ اليوم 1/3. اواسي يمشي، قام يمشي. يا سوي بعد تاتي، بعد تاتي، يلا يلا، روح لسلين، روح لسلين، يلا. ايه، يلا سوي تاتي. عوفه هنا، عوفه هنا، عوفه هنا، ما عليك. يلا امشي، احكي وامشي. لا لا، امشي، سوي تاتي تاتي. ايه. لا لا تباوع لي ورا، روح هناك امشي، سوي تاتي. روح اخذ الكاميرا، روح اخذ الكاميرا. قام يمشي، قام يمشي يا ولدي، خلاص باح. ومساء الخير، كانت صباح الخير بس على ما وصلنا صارت مساء الخير. فجايين أول يوم، هي عطلة نهاية الأسبوع بس الأطفال بلشوا بالعطلة الرياضية، عندهم أسبوع رياضي فيبقون بيه بالبيت. فإحنا شو نسوي؟ يوم نطلعهم يوم بالبيت حتى يتونسون. هلا ويا حلو. هذا مازن، هذا يسوون بالمدرسة؟ هلا ويا حلو. سويت تعرف؟ شو اسمه هذا؟ شو اسمه؟ هذا black fish. يعني شنو بالعربي؟ يعني شنو بالعربي؟ اخطبوط. اخطبوط. هذا وين يعيش؟ بالماي. عافية، مائي هذا، هذا حيوان مائي يسموه. واحد بصفه ماكل black fish. اي ياكلون، كل شيء ياكلون. هاي رجلينات ايدينات، ايش قد تحسبهن؟ عافية. بدون ما احسب. 8، صحيح. ذكاء، الذكاء يشتغل. شلونك؟ تعبان من المشي، خلصها كله نايم بالسيارة. اي مال نشاطات رياضية. حلوة. هاي غرفة، وهذا ميز الطعام، وهذا المطبخ. هلقد وهاي هلقد، ما شاء الله ما شاء الله. ايش تبدون اسوي لكم اليوم اكل؟ شو يعجبكم؟ شنو عندنا والله متوفر؟ غسالة مواعين. عرفتي كل الجرارات، رحتي على غسالة المواعين. زبد ما شاء الله، هي مبينة ان شاء الله من اولها. بس حلو. حلو هذا المطبخ، هيك ملموم عني. الاغراض اللي لازم نشوفها بال hostel. اي، قعدنا هنا بسط يم الغراض، يلا تونس. كان يبكي فوق. عجبتك؟ هسه وصلنا بالايكا ماكسي، راح نروح ندخل. ابو مازن راح ياخذ ال scan، خلينا نشوف يلا مكان الالعاب. اياد، شلونك؟ زين. اخبارك؟ زينة والله. زين. خوش. شكو ماكو، وليش لابس القبع؟ مشان من كنت اني ناكلي برا. مالتنا انت اليوم. مكان باربيات، شوفوا شلون حلو لابسات. مازن وأياد عندهم، أياد عنده هالة. شوفوا هذا مثل الحصان. وهالة مازن عنده. من يريد كتاب؟ أني سليم. ما تعرف تقرا؟ أني أعرف. اتعلم، اعرف. إي، بس ما أنا دا أقرأ وأكو بهن كلمات ما دا أعرفهن، دا أقولهن بقلبي، دا okay، ومازن؟ دا أتعلم شنو. عندي واحد اعرف اقرا. قريته؟ بعدني. ما خلصت هذاك اللي جبت لك اياه؟ لا. ليش؟ بعدين. بعد ليش قلت؟ يمكن هسه اني ما اعرف. إي، مدى تقرا بيه يعني؟ يمكن نص. دا تقرا بيه لو مدى تقرا بيه؟ مرات. إيه، لا على اشتري لك المن غير تخلص كتاب صار لك قد غير تخلصه، وبعدين جيبه هذا الكتاب انت شلته، خل اعلمك شلون تعرف الكتاب زين لو لا. هذا القدام مالته وهذا الورا، تقرا الورا كاتب لك شويه من ال verhaal من القصه، تقرا الورا، اذا عجبك الورا مال الكتاب تاخذ، ما عجبك شوف غيره وبيجي. انا اعتقد هاي من اسمها خوش كتاب، اعتقد هاي انا كارولينا crime هذا اعتقد. هسه خل اجرب اني اقرا، ما صار لي باقي السويد بس أقرأ. Polisen Fabian Palm had voor voor والله صعب. بولارا. Wat er door het ren van لا، هو هذا صعب، كتب صعبة، لازم كتب سهلة أجيب لكم. نشوف كتاب سهل. Lisa Joop som gick تعال بنشوف. Sköterska i hektiska området i London. En dag blir hon vittne till en dramatisk händelse som påverkar henne. صعب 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 صعب. اقرا اقرا والله، اقرا اقرا معي. هاي. هاي شنو هاي؟ هاي. شنو اخذته؟ لا. لا، شنو؟ هو. اقرا والله صوت عالي. Lisa jobbar som sjuk Undersköterska. sköterska i ett hektiskt område i London. En dag blir hon vittne till en traumatisk händelse som påverkar henne djupt. Så när hennes chef ger henne mamma närmare O بابا هاكو خذ المايك. هسه يلا تقول لي بابا خذ المايك، يعني هذا حكي يعني كله ما مسموع كان ولا مال مازن. يلا امشي خلينا ندور على امكم. وينها؟ الا شوية يضربنا كله. وينها هاي؟ هذيك لحظتها. ايه يعني إيه. صار لي ساعة احكي بالمايك وهي كانت معلقته فما اجى بس هو الصوت. ينسمع. ينسمع. سمع شو سمع بالسوبر ماركت البعيد وانا قاعد اقرا بالكتب. هو بس على البعيد، بس الدنيا اليوم كلها طالعه من بيوتها. خلصت؟ هذا مو خوش الموز اللي يمي، اريد منه. اعطيني مجال امشي. ايش ما ادري كيلو وين ما اعرف ايش قد. وغدانا اليوم كنتاكي، طبعا كنت متبلته من الصبح قبل ما نطلع، عادة من 9 وهسه ساعة 4، يعني تخيلوا هسه يلا غلفته، صارت على ما خلصت صارت 4:30. راح انتظر ربع ساعة وأقلي. الطريقة ما صورتها لأن كلش هواية مسوية وياكم كنتاكي بالقناة، وبكل طريقة أسويها ناجح وطيب، فأنتوا شوفوا ويا طريقة تعجبكم تسووها سووها، كلش طيب يطلع عندكم وسهل ويستوي. هواية مرات أسمع إنه شلون الكنتاكي يستوي إذا ما مسلوق، ما عليه، أهم شي التتبيلة هي اللي تخلي اللحم طري، فتقلوه على نار معتدلة وغزير الدهن لازم، وتخلوه يستوي. هذا الكنتاكي خلطته بهذا المصفي، وبعد عندي تقريبا وجبتين، يعني يا دوب دا أخلي بالطاوة 10 تقريبا، 10 قطع، والكبار 8، فيمكن بعد عندي اي وجبتين اسويها، هاي وجبة وهاي وجبة، تقريبا 85 قطعة، كلش كافي. وعندي بوتيته بالفرن تقريبا كيلو، لان ما الحق بعد اقلي، خليت لها البهارات اللي تعجبنا وخلص شويتها، وكان ما اقليها راح اطفي الفرن واعوفها بس على حرارة الفرن. كل وجبة دا اخليها تقريبا ثلث ساعة، القطع الكبار، والقطع اللي هيجي مصفوطة الصغيرة تقريبا ربع ساعة أو حسب، لازم كلش يستوي عندكم لحد ما يبطل يطلع صوت هذا كأنه المي بالداخل، وتطلعوه. شكل يجنن والصوت قرمشة مضبوط 100%. اهلا وسهلا اعزائي على قناة بيت ابو مازن، وياكم ابو مازن. شخصيا وابديا وتاريخيا ثم تسلسليا وابتهاجيا وابتزازيا في 365 يوم في vlog جديد. ايش طلعت؟ ايش طلع الحمام؟ بس قولوا لي ايش طلع الحمام؟ اريد اعرف. ها يا مازن ذبحتني من الحمام. يوم ايش قد الشهر؟ 2 ولا 3 بالشهر؟ معود 2 كل البارحة. 2. ليش من اني احكي سريع؟ انت ما تقدرين تحكي سريع، على شنو انت؟ بالعكس انا اصلا ما 2 3 2025. اسعد الله صباحكم اينما كنتم. ندخل للحمام. طبعا ام مازن من سويت لكم هاي شنو؟ اكو احد بالحمام، بابا قفليها عود. ام مازن من سوت لكم الفيديو مال هاي شنو هذا؟ علج؟ شوفي ذبي. لا لا مو علج. مال الحمام، يعني من كان وشون صار. مع الاسف حرامات خطيه صار وياها غلط بالتحميل، فالجودة مو عالية، ما شفتوه. هسه انتم شفتوه قبل، هسه راح اصور لكم اياه بعدين بس يفرغ الحمام، لان الحمام ما مصدقين على طول مشغول، راح ننام بيه. هسه شو اريد احط؟ اريد احط بالحمام. جابت ام مازن البارحة، يعني جبنا انا وياها. لا ام مازن جابت. لا انا وياك. لا ام مازن. هاي للصابون، هو ما يحتاج. لا ما يحتاج. المهم شغله فنتج. يا ام عم صباح الخير اواشي، شلونك؟ العافية. روح على مايا، روح على مايا، نركض على مايا. صباح الخير يودي. صباح الخير بابا. هاي بالطريقة جا هذا. طب شلون مكسر. صباح الخير مايا. طبعا الجو اليوم مضبب وبارد. نروح نشوف مازن. هذا ايه خوش، وقع المايك، وقع المايك. نشوف مازن gaming، مقضيها gaming حضرته. صباح الخير مزيونية. صباح الخير بابا. هاي شنو؟ زلم خشنة هاي، مو مال واحد يحكي وياهم. شوفوا، خل اقول لكم فد شي سويته، بس خل اعلق المايك. هاي عود لين ركضت، خل اعلقه هنا. خل اشوفكم فد شي، اخاف تريدون تسوون مثلا خشب. نفتح الضوء بعد هسه. هذا الخشب، الفرق، ما نفتح هذا الضوء. هذا الخشب اللي علقنا عليه واللي سويناه هنا، بعد تلاحظون شلون لونه صار؟ هذا شنو هذا؟ دهنته بدهن مال محرك مال السيارات، طلع عندي شويه، فمن شربه دهنته وشربه صار بهذا اللون، صار جوزي تقريبا. باعوا من بعيد يبين، باعوا شكله شلون حلو صار. باعوا وخر هذا، شوف شكله شلون حلو صار. فاذا تريد عندك خشب ابيض وتريد ما الصبغه، دهنه بدهن، بس كون دهن مو وسخ، يعني الدهن مال السيارات يعني نظيف، مو وسخ، دهنته دهن نظيف، فيشربه يصير لونه حلو. لازم تعطيه مجال هم هنا، مو تغرقه هواي ويبقى الدهن، لازم بالقليل، يعني بوصله وتمسحه مسح، يصير كلش حلو. يا اعزائي، هسه حطينا هذا مال شو اسمه، مال الصابونه. هاي هيجي تتنظف، هاي مشان حلوة. هاي التعاليق اللي سويتهن اخر شي، الصوبة اللي رجعتها، تعاليق هناك، التعاليق هنا. وهذا الحمام يكون خالص 100%. اي الصوبة. ونرجع طبعا بالصيف نعدل، نشيل الشباك، ارجع اصبغه، لان هذاك الحمام كان مو زين، يسوي رطوبة، فصار عندي هيك. هسه كل زين، صار حلو يخبل صار. هذا حمامنا.